ثاني. لا والله ما غشك. الغش الغش. ما غشك انا والله. ها شوف بقى صار عندنا bag. يا اخي انا fucking genius. Fucking genius. شوف شلون؟ سكر السيارة، خذ لك المفاتيح، ما تنسى، ما نسيت، نسيت حاجة أنا، شفت؟ نسيت حاجة أنا، ونروح نجيبوها وراء الجبل. الخلوي. رانا الآن في كونيمارا. عندك نار؟ عندي نار، عندي نار، بس خذ لك نار. معوض. المنظر والله جميل. شوف شوف. مرعب مرعب. منظر مرعب. شوف. شوف. شوف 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 شوف. Yes إيه جزر. جزر والله طبيعة. جزر يا. راح نجيبوها لفوق، نشوفوا المنظر من فوق. ما تنسى هذا. هذا نقذنا خطيه. ايه. ايش نحتاج؟ نحتاج هذه، نحتاج هذه. ما حبيت نلحق الفوق قبل غروب الشمس. سلبس قوي فوق. خلوي خلوي. بس مو واضحة شوي. زوم يا. The rescue helicopter. Wow, you guys see that? شوف يا سلام. سبحان الله، كانت الظلمة، كان الشتاء، شو كيفاش ولات. يا الله يا الله، والله يا خاوتي غير منظر رهيب. يا الله. Oh my God. تتشوكا، لأن كل خطرة نشوفهم نتشوكا، نبقى نتشوكا كل خطرة، ماشي والف، ما تقدرش توالفهم هذو، ما يتوالفوش. واحد الإحساس. أوه يا Oh my God. يا إلهي. شوف شوف يعني شوف شوف. يا الله. واو. Again! Look at that! This is unbelievable! Unbelievable! Wow يا الله، سبحان الله، سبحانك يا الله. لا أجد الكلمات، لا أجد الكلمات. رائع. Good night. فيها بترول. غالي غالي. بصح طاون مليح، طاون باهي شاف. سوبر فالو. يا سلام يا سلام. امريكانو كابوتشينو، هاي نديرو كابوتشينو. أصبحنا وأصبح الملك لله. أنا في واحد المدينة جميلة جدا، ماشي مدينة، town، قرية واسمها كليفدن، تابعة لمقاطعة غولواي. كملنا camping البارح وجينا هنايا، عندهم سوبر فالو، قهوة، كلش كاين. اليوم we don't have plans، ما نعرف وين نروحو. كاين بلايص باهيين بزاف في كليفتن، نروحو نديكوفريهم ولا نوليو نطلعو نتسلقو، نديرو hiking كشما جبل، نتسلقو كاش جبل. Iceland. That's it. That's the tricky part. لا هنا اخي. اوه يبي المي. هذه المكان يسميوه Iceland's Pines Iceland's View، جزيرة النخل. صباحكم بالخير، صباحكم بالخير. راني في مدينة جميلة تابعة إلى مقاطعة كلير واسمها كيلكي. Bref نريح شوية نوري لكم كيلكي من الفوق. راني في بلاصة شابة بزاف. نروحو نتمشاو شوية في ال town هذا. بلاصة ال town هذا بزاف باهي، عجبني أنايا والله غير عجبني. تحس روحك في اليونان، les plages هذوك تاع اليونان، ديار وجايين على ال cliffs، شغل دار على الحاشية تاع ال rocher كما راكم تشوفوا ليه. من بعد ان شاء الله نجيبوها في ال cliffs، نشوفوا هذوك المنحدرات اللي جايين على شط البحر. Mais دوكا نروح نتمشاو شوية في ال town، تشوفوا ال town كيش دايرة. Town صغيرة نظيفة بزاف باهيه، فيها بلاج، في la plage الشاطئ. الناس جا الناس راهي تعوم، جا الناس راهي تعوم. شو ملاحظة بسيطة أنا لاحظتها خاصة في إيرلندا، قد ما تبعد على المدن الكبار وتروح للمدن الصغار، مثلا تبعد على المدن الكبار، حتى الناس البشر هنا يختلفوا بزاف. هنا في المدن الصغار تلقاهم بزاف لطفاء، بزاف ناس ملاح وعندهم السياحة ويتعاملوا مع الناس، يتعاملوا معاهم ملاح بزاف. Nice. الماء أزرق. يبان لي واحد ال cliffs لهيه، نروحو نشوفوه من بعد نوليو الجهة الأخرى. ما تبانش في الكاميرا بصح راه واحد المنظر رهيب منا يا خوتي، رهيب. Fantastic. ايه هايلة، خلاص خلوية كاع، هايلة هايلة هايلة، ايه هايلة فوق كاع. بسم الله، GoPro تتسلق ماشي affaire كاع. فوق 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 كاع، وي الله اكبر. شوف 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 شوف، ها شوف، جيبها هنا وتريح يا اخي، جيبها هنا وتريح. يا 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 يا، شبيكها منا، شبيكها منا واعرة، شبيكها منا. Problems feel smaller when you share them. I don't think so. The problems get bigger when you share them. فالحافة الرجل الواحد يقدر يطير يجيبها من، شوف شوف. Unbelievable. Let's go down, guys. Let's go down. Bismillah. Bismillah. الزرقاء في القهوة. أوه. أوه. هبطت من هنايا، هبطت تزلق بصح رهيبة رهيبة. بسم الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. شوفوا في الماء ذاك ويخرج ولا هيك. هذه اللي كنت نشوف فيها من روشيات في الجهة اللي من هي، دوكا راني قدامها بصح ما كانش. There is no way unless you swim. غير 2 مترات ولا 5 مترات maximum تاع تعوم تلحق لل rocher الاخر. الله غالب ما جبتش معايا صوالحي، مانيش حاب نشمخ الماء بارد، ولكن تقدر تعوم وتطلع لل rocher هذا. هاك تشوف العصافير راهم معشين، بصح بلاصه هنايا رائعه. تشوفوا في الماء هذاك، نهبطوا للماء هذاك. Oh, so nice. ديك الماء هذاك سبحان الله جاي خارج من وسط ال rocher، خارج. هنا راني خارج مجال التغطية مليحة. هنا تجيب معك طابلة والخيمة وتخيم لها هنا، تعرف تبات ليلة fort كاع. أوه أوه. Awesome. Woo-hoo! السعادة يا اخويا، اللهم لك الحمد. السعادة باطل باطل، السعادة باطل.